انا ما ادري هذا الفيديو شلون راح اتخطاه. هنا هذا الولد الله يوفقك. عنده موقف. لا هذا ما شوف خليته؟ خليك. هذا ابوه هنا قاعد. بداية خلينا نعرف انه هذا الطفل علمنا درس انه النظر لا يقاس بالعين ولكن بالقلب ومدى نقاوة القلب، وانه حبه للبيت وفطرتنا تنشئ بالقلب ومن تربية الاهل اللي بمساندة ابوه اللي موجود بالموكب علمه انه اهل البيت وحبه لاهل البيت لا يقاس لا بالمال ولا حتى بالامكانية ولا حتى بالعين، ولكن امام بيت البسيط وبمساندة ابوه علمه وصنع موكب بسيط الشأن ولكن عظيم الشأن عند رب العالمين وعند اهل البيت.